علاقتك بالكلوب كيف بدات؟ علاقتي بالكلوب كيف قلت لك معناتها انا جيت ترافاي دون لي كوليس في الفتره سليم الرياح 2014. معناها انت بدات علاقتك بالكلوب من اللي بدا سليم الرياح هكا؟ قبل ما كنت تعرف حد شيء على الكلوب؟ مش ما نعرف حد شيء، جو سوي دو دومين دو فوت، معناتها في فرنسا جو سوي دو دومين دو فوت، معناتها فو با دومين دو فوت فيش، معناتها جو مي كوني او نيفو دو فوت، معناتها فو با نون بلو تو جور دوجوردي نسي ما معاش ما تعرفش الكرة، هاك بدات تتعلم وتعرف وتعمل كيف وتمشي في الستاد وبوركوا با زيد انا جي لامبيسيون بوركوا با دو ميت اون ايكيب فيمينين. او جور دوجوردي معناتها ما كنتش تحب الكلوب معناتها قبل، ما كنتش تعرف الكلوب. لو انت وقت تحب مرا معناتها تعرف وقت مش تحبها. نسأل فيك بيان سور انت هذه حاجه اللي يحبوا الكلوب انت ملي خنك مدام كمان لك ما تخليكش قاعد تخلي فين كان خاطر اللي ما عرفش كي الام والبو اللي يحبوا جمعيات الكلوب والاسبيرونس ولا ليتوال يتولد معاه وهو صغير معناتها مش مش مدام خلينا نكمل الجمله مش فما وقت معين يولي ديسيدي اليوم شويه نحب الكلوب امي ربي كاتب كي انا مولوده في فرنسا دونك ما عنديش الحق نحب الكلوب نسأل فيك انا رجعت لك دونك انت بارابور اسكو تو دي يفو être né معناتها كني معناتها الكلوب افريكان سي لوم تولدك باش تولي تحبها انا ما ولدتنيش خاطر مش مولوده في تونس مولوده في فرنسا دوك لو فيك مولوده في فرنسا دوك ما عنديش الحق نحبها ليه ما قلت ما عنديش الحق بس الفيك كيفاش بدات انا اللي قلت لك جو ريبون ا تا كيستيون مي ما ريبونس نو تو كونفيان با وانت صغيره والا 2010 فهمني معناتها اوزر سي سكي سي دي زيموسيون فما حاجات كي سو بارتاج فما حاجات كي معناتها تولي بشويه بشويه تحبها معناتها هي الحب معناتها Et là, peut-être qu'on n'a pas la même manière d'aimer les choses. D'accord. Ou qui fait chauffe. Voilà. Après, je respecte. France, c'est une femme qui a habé, elle a le club. Les taux, ou t'es, mais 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 t'es, sur la période maneta ou le slim maneta chef juste je réponds à ta question tu me reposes la question donc elle a quoi que je travaillais on était deux personnes à travailler dans l'ombre dans les coulisses avec la période de slim arrière j'en faisais partie donc elle j'ai partagé énormément de choses on a fait l'audit par exemple au niveau du parc mais... qui a fait l'audit au niveau des stratégies au niveau de la, le choix de la mosquée qui a au niveau de le maneta faut comprendre que c'est assez slim arrière par rapport à la mosquée maneta عبد كبر ومعناتها صلى حتى عمره 18 سنه مش خمم يحط جي مايكل تو معناتها انا مشيت عملت فلوكاج هيكل تو العباد تمشي تصلي فيها. دونك يا بوكو دو شوز سور لكيل اون ترافاي دون لي كوليس لي جوار الفتره دي جوار 2014 2015 بوكو دو جوار حتى شي موا. باش نجيك بعد سليم الرياح انت مش تحب تحكي على سليم الرياح بعد باش نجيو عندنا شابيتر على سليم الرياح اما تو حبيت الكلوب فهمت بيان سور نحب الكلوب مربوطه بسليم الرياح.